أهلا وسهلا بكم في قناتي هانور أرت. النهاردة هعمل شنطة سهلة جدا للمبتدئين. هستعمل شبك بلاستيك مربعات كبيرة. مقاس المربعات هيكون 4 ملي، وبالنسبة لأبعاد الشبك فهتكون 60 في 40 سنتيمتر. قصيت الشبك ده لقطع، قصيته ل6 أجزاء. 6 أجزاء دول هيكونوا هم دول الأجزاء اللي هستعملهم في الشنطة. هستعمل معاهم خيط جليتر. المقاسات موضحة على الشاشة بالسنتيمتر وعدد المربعات. معايا قطعتين للجوانب قد بعض بالظبط، قطعتين صغيرين اللي هما دول الاتنين دول نفس الطول ونفس العرض. والقطعة الأساسية دي ظهر الشنطة والقلاب، ودي قاعدة الشنطة، وده الجزء الأمامي للشنطة. خلي بالي هنا إن المسافات دي لازم تكون متساوية. ظهر الشنطة مع الجزء الأمامي بيكونوا قد بعض من هنا، ودي قاعدة الشنطة بتكون قدهم بالظبط. خطوات بتأكد منها بعد ما بقص الشبك إن المقاسات تكون مظبوطة، لأن الحاجات دي هتفرق معايا في الربط، إن قاعدة الشنطة هتتربط مع الجزئين الكبار. هنوضح المقاسات لكل جزء من أجزاء الشنطة. أول جزء الجزء القلاب، وظهر الشنطة هيكون طوله 27.8 سنتيمتر، والعرض هيكون 19.2 سنتيمتر. ده جزء ظهر القلاب. الجزء الأمامي للشنطة هيكون طوله 19.2 سنتيمتر، وبالنسبة للعرض فهيكون 14.5 سنتيمتر. قطعتين الجوانب وقاعدة الشنطة التلاتة هيكونوا نفس العرض. هيكون عرض أي واحدة فيهم هيكون 4.5 سنتيمتر. التلاتة نفس العرض. بالنسبة لطول قاعدة الشنطة هيكون 19.2 سنتيمتر، وده هيكون نفس مقاس عرض المستطيل الكبير بتاع ظهر الشنطة والقلاب، والمستطيل الصغير هيكون نفسه طول بالظبط. فالحاجات دي مهمة جدا انها تكون نفس المقاس. بالنسبة للجوانب هيكون طولها 14.5 سنتيمتر، وده هيعتبر هو ده ارتفاع الشنطة. والقطعتين قد بعض بالظبط، مفيش فرق بينهم، والعرض هيكون 4.5 سنتيمتر. استعملت خيط جليتر زين. الخيط ده وزنه خفيف ومصنوع من الجليتر، ومعاه كمان استعملت إبرة تنظيف. بالنسبة للخيط عريض وفيه مطة شوية، ولو شفنا مقاسه على المازورة هيكون 4 مليمتر، ووزن البقرة هيكون 200 جرام. سحبت الخيط على الإبرة، سحبت حوالي 2 متر، وبعد كده بربط الخيط من الطرف ربطة كويسة، وبشدهم مع بعض وبفرد الخيط. بسيب أول صف من الشبك وبدخل إبرة في أول مربع موجود في تاني صف وأسحب الخيط. بعد كده بعد 1 2 3 4 5 6 7. المربع رقم 7 بسحب الخيط وبفرد الخيط كويس. بشد الخيط من تحت وبدخل الإبرة في ربطة الخيط من النص بالظبط، وبشد الخيط علشان أرفع العقدة لفوق. بسحب الإبرة في المربع اللي فوق من هنا في نفس الصف اللي سحبت فيه أول الخيط، وبفرد الخيط كويس وبدخله لأول مربع موجود في الطرف. بكرر نفس الغرزة بالظبط بنفس الترتيب في المربعات اللي بعد كده، وبفرد الخيط كويس جدا. هكرر نفس الغرزة كم مرة؟ 6 مرات. هعمل نفس الخطوات دي 6 مرات، وكل مرة بفرد الخيط كويس. بعد كده هنشوف هنعمل ايه.
بعد ما عملت 6 غرز مستقيمة، أعد من أول مربع 1 2 3 4 وأسحب الخيط. من المربع اللي هسحب منه الخيط هعد مرة تانية، هعد لفوق من أول هنا 1 2 3 4 5 6 7. بعد كده بسحب الخيط. هكرر نفس الغرزة بنفس الترتيب في نفس الصف. من هنا من تاني مربع بسحب الخيط وهعمل 6 غرز مستقيمة. لما الخيط بينتهي بقلب الشبك وبقص الخيط وبطلع الإبرة وبمسك طرفين الخيط مع بعض، بربطهم ربطة كويسة مرتين، ربطة وبعد كده ربطة تانية، وبشد الخيط كويس قوي. بحضر خيط تاني على الإبرة وبكون مجهزاه وبدخل طرف الخيط ما بين الخيطين تحت العقدة، وبجيب الطرف التاني من الخيط وبربطهم مع بعض. بعد كده بشد الخيط وارجع أكمل الغرز. هرجع مرة تانية لبداية الصف من هنا، وبسحب الخيط من أول مربع في الطرف وبعد 7 مربعات. مربع رقم 7 بسحب الخيط وبلم أطراف الخيوط من ظهر الشبك وبخليهم يدخلوا ما بين الغرز. هكرر الغرزة التانية زي الغرزة الأولى، بسحب الخيط على 7 مربعات بالطول بالشكل دوت. نفس مربع الغرز اللي عملته في البداية بكرره مرة تانية، بسحب الخيط على 7 مربعات 6 مرات. ده كده الخيط التالت أو الغرزة التالتة. هعمل كمان 3 وهعمل نفس مربع الغرز. أنا بعد من فوق 1 2 3 4 بسحب الخيط. بعد من بداية دخول الخيط 1 2 3 4 5 6 7 وأكرر مربع الغرز المستقيمة. هرجع مرة تانية لأول مربع موجود في الصف وأعد 7 مربعات وأسحب الخيط وأكرر نفس مربع الغرز المستقيمة. وده كده بداية الصف الأساسي اللي هنشتغل بيه. هرجع للفراغات اللي أنا سبتها، بدخل إبرة في أول مربع من فوق وبعد كده بسحبه في المربع الموجود في الطرف. لو عديت كم مربع هلاقي إن هم 4 مربعات بسحب فيهم الخيط.
على قد الفراغات الموجودة. الغرز دي هتكون موجودة في بداية الصف وفي نهاية الصف، مش هتتكرر تاني. الغرز على 4 مربعات هتكون موجودة بس في بداية الصف وفي نهاية الصف. هدخل الإبرة في المربع الموجود تحت الخيط بالعرض من هنا، وبسحبه من الناحية التانية في المربع الموجود تحت الخيط بالعرض، وبسحب الخيط وبعدله. بكده أكون غطيت الفراغ الموجود بين الغرزتين. هدخل الإبرة في المربع اللي انتهت فيه الغرز من هنا، وأعد 7 مربعات، 1 2 3 4 5 6 7، وأكرر مربع الغرز المستقيمة مرة تانية بنفس الترتيب ونفس عدد المربعات. هعمل غرزة بالعرض من تحت الخيط من أول هنا، بسحب الخيط وباجي من الناحية التانية تحت الخيط، بسحب الإبرة وبشد الخيط وبفرده وبعمل غرزة بالعرض. الغرز هيكون ده شكلها. هاجي الفراغات الموجودة هنا في طرف البلاستيك 4 مربعات، هعمل برضو هنا غرز مستقيمة على قد الفراغات الموجودة، وكل مرة بفرد الخيط. بدخل الإبرة تحت الخيط من أول هنا وبسحب الخيط، ومن الناحية التانية بدخل الإبرة تحت الخيط بالعرض من هنا وبشد الخيط وبفرده. هرجع لأول صف انتهت فيه الغرز، هعمل برضو غرزة مستقيمة على 7 مربعات، بكرر نفس مربع الغرز مرة تانية بنفس الترتيب في المربعات اللي انتهت فيها الغرزة الأولى أو المربع الأول من الغرز. بكرر نفس الغرزة بنفس الترتيب، وهنشوف النمط بعد كده مع بعض. بعد ما بينتهي مربع الغرز بسحب الخيط
بالعرض من المربع الموجود في الجنب من هنا، وبشده بالطريقة ديت. هكرر نفس مربعات الغرز المستقيمة بنفس الترتيب. ممكن أكمل بالطول، الصف بالطول، أو ممكن أكمل الصف بالعرض. ده هيكون شكل نمط الغرز اللي احنا اشتغلنا بيه. سحبت الخيط على 7 مربعات بالطول 6 مرات. بعد كده عملت غرز بالعرض من تحت ومن فوق من الصفوف الموجودة في الجنب. هكمل الغرز بنفس الطريقة لغاية نهاية الصف. هكمل بنفس الترتيب، وده هيكون شكل الغرز في النهاية. لما بدأت ب7 مربعات انتهى معايا الصف ب4، لما بدأت ب4 انتهى معايا ب7 مربعات، وهكذا. ال4 دول بيكونوا في بداية الصف وفي نهاية الصف مرتين من هنا ومن هنا. وده الجزء الأمامي للشنطة. بنفس الطريقة عملت الغرز، وممكن أشتغل بالطول وممكن أشتغل بالعرض. عايزة أوضح حاجة هنا. لما عملت الغرز بالعرض هنا سحبت الخيط بطريقة مختلفة أو بترتيب مختلف، يعني هي نفس الغرزة عملتها، بس بدل ما استنى ان انا اخلص مربع غرز مستقيمة بعد كده اعمل خيط بالعرض، لا، انا خلصت الغرز المربعة المستقيمة بعد كده بدأت اعمل غرز بالعرض بالترتيب دوت. كل ما بخلص واحدة بدخل في اللي بعدها في الصف اللي بعده. ودي طريقة سهلة ممكن برضو استعملها في تكملة الغرز.
صف المربعات اللي أنا سبته في البداية من الناحيتين هشتغل فيه غرز. الغرز ديت هدخل الإبرة في أول مربع من هنا، بعد كده بعدي من المربع اللي بعديه على طول، وباجي عند المربع التالت بسحب الخيط وبرجع مرة تانية للمربع اللي قبليه، بحيث ان انا الف الخيط حوالين كل بلاستيك واضح قدامي او كل بلاستيك موجود في المربعات بلف الخيط حواليه. بكرر الغرز دي في الفراغات اللي انا سبتها في بداية ونهاية الصف. ده هيكون شكل الغرز في الجوانب. عملت غرز على أطراف البلاستيك من هنا، وهكرر نفس الغرز في طرف البلاستيك من هنا عند تركيب القفل. بدخل الإبرة في أول مربع موجود فيه الزاوية وبلف الخيط حواليه بسحبه بالطريقة دي. بعد كده بدخل الإبرة في المربع اللي بعديه على طول وبسحب الخيط بحيث ان انا اغطي البلاستيك تماما بالخيط، وكل مرة بفرد الخيط كويس وبشده كويس. خطوة اختيارية للفراغات الموجودة في طرف البلاستيك من هنا، ممكن اعمل عليها غرز اغطي الجزء ده من البلاستيك، بس هستعمل خيط واحد بس مش هستعمل خيطين. ده الجزء الخاص بالقلاب اللي هنركب فيه القفل. الفراغات دي ممكن اعمل فيها الغرز دي، ممكن ما اعملهاش، دي يعني خطوة اختيارية.
انتهيت من الغرز في الجزء الخاص بتركيب القفل من هنا. الخطوة اللي بعد كده هي ان انا هعمل غرز في جوانب الشنطة. هعمل غرز مستقيمة زي اللي عملتها قبل كده على قد عدد المربعات الموجودة في الشبك بالعرض. بسحب الخيط من أول مربع وبفرد الخيط كويس جدا. بعد كده بسحب الخيط من المربع الموجود في الطرف من الناحية التانية، وبكرر الغرز دي لغاية لما أوصل للجزء الخاص بتركيب الجانش أو الحلقة المعدنية. بحدد مكان الحلقة المعدن. بعد كده أبدأ في الربط، بدخل الإبرة في المربع اللي تحتها على طول. بعد كده بعديه من الناحية التانية، وهنا أنا سبت صف واحد بس. بعد كده بدأت الغرز، وهعمل كده من الناحية التانية بعد ما أخلص الربط. خلي بالي وأنا بشتغل إن الحلقة تكون موجودة في نص الشبك. لما بلاقي الخيط مشدود والحلقة جاية في جنب أكتر من التاني، فبشد الخيط وارجع أكمل الغرز لغاية لما الحلقة تتشد في النص بالظبط. بعد كده بسيب صف وابدأ أشتغل في الصف اللي بعديه على طول، وأعمل غرز مستقيمة. مش هشتغل في نفس المربعات اللي انتهت فيها غرز الربط، لا أنا هشتغل في الصف اللي بعدها على طول، وهعمل 3 غرز مستقيمة. بعد ما انتهيت ده هيكون شكلها. هبدأ دلوقتي أعمل غرز على أطراف البلاستيك. أدخل الإبرة في أول مربع موجود في الزاوية وبيلف الخيط حواليه. بعد كده بدخله في المربع اللي بعديه واسحب الخيط، ودايما بشد الخيط وبفرده.
بعد ما انتهيت من غرز على أطراف البلاستيك، من الناحية التانية بعمل ربطة للخيط. بسحب الخيط تحت الغرز من هنا، وهقص خيط واحد بس، مش هقص اتنين. هجيب المقص واقص خيط واحد بس. طيب انا عايزة خيط واحد علشان في غرزتين عايزة اكملهم، الغرزة اللي فوق الجنش والغرزة اللي تحتيه. الغرزة دي بس هسحبها على خيط واحد بس علشان ما يكونش فيه زحمة خيوط. يبقى دي كده اول غرزة مستقيمة فوق الجنش بالظبط، ودي نفس المربعات اللي انتهت فيها غرز الربط، ومن الناحية التانية بكرر نفس الغرزة. بربط الخيط كويس بعد ما بنتهي، بعد كده بسحب الخيط تحت الغرز، بعد كده بقصه. عملت نفس الغرز في الجزء التاني او الجنب التاني للشنطة، وقاعدة الشنطة عملت غرز مستقيمة، وده هيكون شكلها. قبل ما اركب البطانة بتأكد ان الخيوط مشدودة مربوطة كويس، مفيش طرف خيط مسرفل او في اي مشكلة. لازم اتأكد كويس قوي من ظهر الشبك ان الخيوط مقفولة ومربوطة بشكل كويس. ولو في اطراف خيوط ما دخلتش تحت الخيط ممكن اخيطها بابرة وخيط ملابس. بجهز قماش البطانة وبحط الشبك عليه، وبقص بعيد عن الشبك من 2 ل3 سنتيمتر من كل ناحية. بقص قطعة بطانة لكل جزء من أجزاء الشنطة، وده بيكون شكلها. بقلب الشبك وبتني طرف القماش بالشكل دوت. بعد كده بثبته بالمشابك عند الزوايا، بشد القماش كويس وبثبته علشان أخيطه. كررت نفس الخطوات في كل أجزاء الشنطة، عند قاعدة الشنطة وعند الجوانب. بتني القماش وبجهزه للخياطة، وبيكون مشدود كويس. بعد كده بجيب إبرة وخيط ملابس أو خيط شفاف، وببدأ أخيط قماش البطانة مع خيط الجليتر.
انتهت الخياطة بالشكل ده لكل جزء من أجزاء الشنطة. كل خياطة البطانة اكتملت زي ما احنا شايفين. دي الجوانب وقاعدة الشنطة كلهم واخدين نفس الشكل. الخطوة اللي بعد كده هي ان انا بستعد لربط اجزاء الشنطة مع بعضها. ده هيكون ترتيب الربط. قاعدة الشنطة بحط قبلها الجزء الخاص بظهر الشنطة، وده الجزء الداخلي للشنطة. خلي بالنا من الغرز اللي عملناها على الأطراف بتكون من الناحية التانية، سواء عند القفل أو عند الجزء الداخلي للشنطة. وطبعا دي جوانب الشنطة من هنا بتتربط بالترتيب ده من أول هنا وبتتربط من هنا. فهاخد أول قطعتين مع بعض. قاعدة الشنطة هاخدها مع الجزء الداخلي من الشنطة، وهدخل إبرة في أول مربع موجود في الزاوية. بعد كده هدخله في المربع المقابل ليه من الناحية التانية. ملحوظة مهمة في ربط الشنطة، استعمل خيط طويل، يعني اسحب 2 متر على إبرة الخياطة علشان ما يحصلش إن الخيط يخلص واربطه من أول وجديد. الحاجات دي بتكون باينة، فالأفضل إن أنا أسحب خيط طويل. برجع تاني لأول مربع سحبت في الخيط، أول مربع في الزاوية، وبشد الخيط. الخطوة دي مهمة علشان أثبت الزوايا مع بعض، ويكون البلاستيك مظبوط مع بعضه ما يتحركش معايا. بشد الخيط كويس وبفرده. بعد كده بدخل الإبرة في المربع اللي بعديه على طول، وبدخله في المربع المقابل ليه من الناحية التانية، وبشد الخيط وافرده. هكمل الغرز بنفس الترتيب، وطرف الخيط أو بداية الخيط هتدخل ما بين الغرز. بكمل الربط بنفس الترتيب لغاية لما أوصل لنهاية الصف. وصلت لنهاية الصف، هبدأ أركب أول جنب من الجوانب. بدخل إبرة في أول مربع موجود في الزاوية من هنا، وبعد كده بدخله في الزاوية المقابلة ليه لجنب الشنطة من هنا، وابدأ ربط الجنب مع قاعدة الشنطة.
بجيب الجزء الثالث من الشبك وأبدأ أربط مرة تانية، بدخل إبرة في الزاوية من هنا وبرجع أدخلها في الزاوية الأولى من قاعدة الشنطة، وأبدأ أكمل الربط بنفس الترتيب اللي أنا عملته قبل كده. مهم قوي أول ربطة بتكون مشدودة كويس وثابتة علشان ما يحصلش أي مشكلة في الربط وتكون الزوايا مظبوطة. كملت الربط لغاية النهاية، وده هيكون الربط الأساسي معايا. ربطت قاعدة الشنطة مع الأربع الأجزاء التانية. هبدأ دلوقتي أربط الجوانب مع بعضها. بدخل الإبرة في أول مربع موجود في الزاوية مرة تانية، وبدخله في المربع المقابل ليه، وبسحب الخيط وبشده. بعد كده بدخل في المربع اللي بعديه على طول. بكرر نفس خطوات ربط الغرز لغاية لما أوصل لنهاية الصف. بكمل الربط للنهاية وبعمل غرز على أطراف البلاستيك. مش عايزة أقص الخيط دلوقتي وأخيطه تحت البطانة، فهعديه من تحت البطانة للناحية التانية بالشكل ده. بعد كده هرجع أكمل الغرز. هعمل غرز على أطراف البلاستيك من الجنب من هنا. بدخل إبرة في كل مربع موجود في الطرف وبلف الخيط حواليه وبشد الخيط كويس، وهكذا بدخل إبرة في المربع اللي بعديه لغاية لما أغطي الجزء ده تماما بالخيط. لما بدأت من البداية كنت ربطت الجنبين مع بعض، وبعد كده كملت غرز على أطراف البلاستيك. سحبت الخيط من الناحية التانية من هنا وعملت غرز على أطراف البلاستيك ووقفت هنا. الخيط برضو مش عايزة أقصه ومش هينفع أربط من فوق، فهربط من تحت من عند الزاوية من عند قاعدة الشنطة من أول هنا، والخيط المشدود ده هيدخل ما بين غرز الربط.
بعد ما انتهيت من ربط الجوانب بخلص آخر غرزة موجودة في الجنب وبشد الخيط. بعد كده بقص الخيط. في أطراف خيوط هنا من الجنب، من الناحية دي ومن الناحية ديت، فهجيب خيط شفاف وهجيب إبرة خياطة وأخيط أطراف الخيوط من جوه من عند الزوايا. بدخل الإبرة في الخيطين مع بعض، بعد كده بشدهم من جوه من عند الجوانب، بسحب الخيط وبخيط الخيط دوت من جوه وبكمل لغاية لما يختفي تماما. علشان تكون الخياطة سهلة فبدخل الإبرة في الفراغات الموجودة في البلاستيك بحيث ان الإبرة ما تتكسرش وتعدي بسهولة. فبكمل خياطة أطراف الخيوط لغاية لما تختفي تماما. الخطوة اللي بعد كده هي تثبيت القفل المعدن. بحدد مكان ليه في النص بالظبط وبضغط عليه وبدخله جوه في الشبك. لو القفل مش عايز يدخل ممكن استعمل البنزة واوسع القفل شوية بديت، وبدخل البطانة تحت القفل باستعمال المفك بالطريقة دي، وبجيب بعدها ال3 مسامير واربط القفل. بعد كده بثبت الجزء التاني من القفل وبقفل الشنطة وبحدد ليه مكان في النص بالظبط. بعد كده بضغط عليه وبدخله جوه في الشبك وبتني الأطراف المعدن تحت البطانة من جوه الشنطة من هنا. وانا بضغط عليه لاحظت ان الخيوط وسعت تحت القفل بالشكل ده، الخيوط بعدت عن بعضها. فهجيب ابرة وخيط شفاف وابدأ اربط الخيوط دي مع بعض ربطة خفيفة بحيث ان انا اثبتها. هركب السلسلة المعدن او الحزام وهجيب دلوقتي الخيط الشفاف وابرة خياطة وهبدأ اخيط الخيوط مع بعضها الموجودة عند الجزء التاني من القفل. انتهت الخياطة بالشكل ده مش باينة. هقفل الشنطة وده هيكون شكلها في النهاية. الخيط اللي متبقي معايا تقريبا هيكون حوالي ربع بكرة خيط، ده اللي متبقي معايا. بالنسبة لأبعاد الشنطة فهيكون عرض الشنطة 19.5 سنتيمتر، وبالنسبة للطول فهيكون 18.2 سنتيمتر، وعرض الجوانب هيكون 5 سنتيمتر. اتمنى يكون الفيديو مفيد وتعلمتم حاجة جديدة من فيديو النهاردة. ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة وتفعلوا الجرس علشان يوصل لكم كل جديد، وتابعوني في فيديو جديد وفكرة جديدة ان شاء الله.